ها هي الحشوه ديال الدجاج مع البصله، ها هي جهزناها. ومن بعد غادي نوجدو هنايا بطاطا قرضناها بحال هكا على شكل فريت، ورقدناها في الخل والماء وشوية الملحة باش كيحيد منه، يحيد الخل كيحيد هذيك النشا حيت هي اللي كتخليها ما كتجيش مقرمشه. ايوا كاين هنايا الخس مقرض حتى هو، وكاين هنا الفرماج، كاين هذا هو اللي اصلا خصو يكون، غير انا نسيتو ما جبتوش. ولا ما كانش هذا تستعملوا حتى هاد المثلث، هاد المثلثات، وكدهني بهم هاد البطبوط. نقولوا حنايا هاد اش كيقولوا ليه هنايا بالايطاليه، نقولوا لها piadina، ولكن بسميتو بحال نقولوا حنا بحال العيش بحال هكا. اللي كيحتاج الطاكوس هو صوص اندلس، وهنا بطاطا فريت. كيفية تحضير الطاكوس: ناخذ هاد سميتو هاد بحال البطبوط، غندهنو هنايا بالصوص ديال اندلس هنا في الوسط، نديرو بطاطا فريت، نديرو الدجاج هاد الحشوه، نضيفو شوية الخس الا كان عندكم تا البصله، اللي كيبغي البصله خضرا يديرها. نديرو هاد الفرماج، نضيفو الصلصه اندلس من الفوق، صافي، وكنطويو بحال هكذا. صافي كنطويو بحال هكا. وكنطويو بحال هكا. هذا هو الشكل، وكنعملوها في المقله. صافي نخليوه يتحمر شوية. صافي.